السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في القناة. وصفة اليوم عبارة عن علاج طبيعي فعال جدا ومجرب مني شخصيا، أستعمله دائما عندما أصاب بالزكام. هذا الدواء الطبيعي يعالج نزلات البرد الحادة كما يعالج الزكام، فقط بمكونين طبيعيين. إذن سنحتاج فقط للثوم، كما سنحتاج لزيت الزيتون الطبيعي. أما عن طريقة التحضير، نأخذ فقط كمية من الثوم، نقشرها ثم نسلقها. بعد ذلك نضغط عليها بالشوكة بهذا الشكل، حتى تصير ناعمة. بعد ذلك نضيف لها ملعقتين أو أكثر من زيت الزيتون الطبيعي. نضيف لها تقريبا ملعقتين كبيرة من زيت الزيتون. ثم نضيف القليل من التوابل. أنا هنا سأضيف القليل من الملح، رشة ملح، ثم سأضيف رشة فلفل أسود، بعد ذلك سأضيف رشة كمون. يمكن إضافة الزنجبيل رشة منه، ثم نمزج جميع العناصر الشوكة. ونسخن هذا الخليط فوق النار، نسخنه جيدا. إذن هذا هو العلاج الطبيعي أو الدواء الطبيعي الذي حصلت عليه بعد تسخين الثوم المسلوق وزيت الزيتون فوق النار. أما عن طريقة الاستعمال، فنقوم بتناول هذا العلاج في الليل قبل النوم مدة 3 أيام أو أكثر، حتى تختفي أعراض الزكام وتختفي كذلك أعراض نزلات البرد الحادة. إذن ملاحظة هامة: لكي تكون الوصفة فعالة جدا، يجب الامتناع عن شرب الماء، وكذلك يجب الامتناع عن أكل أي شيء بعد أخذ هذا العلاج، ومن الأحسن النوم مباشرة بعد أخذ هذا الدواء الطبيعي. إذن أتمنى أن تستفيدوا معي في هذا الفيديو، وأنصحكم أن تجربوا هذه الوصفة لأن لها نتائج فعالة جدا في علاج نزلات البرد الحادة والزكام. قبل نهاية الفيديو لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والضغط على زر لايك أو إعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.